السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة شيوات عصرية لذيذة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. الفيديو ديال اليوم غادي نقترح عليكم عصير ديال التلاح بطريقة جديدة كيجي بنين ومنعش. ما طولش عليكم بزاف، نمشيو نشوفوا المكونات اللي غادي نديرو في هذا العصير. تلاح اللي قطعناه وحيدنا ليه العلف ديالو، عصير الحامض، نعناع، سنيدة. غادي نوضعو في الخلاط الكهربائي القطع ديال التلاح. غادي نضيفو عصير ديال الحامض على التلاح، ملعقة سكر. من يوجد العصير غادي ناخدو اناء تقديم، غادي نوضعو فيه 7 العروشة ديال النعناع اللي تزيدو مذاق رائع جدا ومنعش. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا في كومونتير. غادي نسكبو العصير في اناء على عروشه ديال النعناع. من بعد ما تساجم لينا العصير مع النعناع غادي نقدموهم في الكيسان وغادي نضيف ليهم لي كلاصون. بصحه وراحه وشهيه طيبه. هذا هو الشكل النهائي، وبسلامه عليكم.